الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. عاملين ايه يا حبايبي؟ ان شاء الله تكونوا بخير يا رب. كل سنه وانتم طيبين. والسحور ايه النهارده يا حبايبي؟ بقى ايه هنعمله؟ سحور حاجه بسيطه كده من بواقي التلاجة. كل سنه وانتم طيبين. حطوا اللايك، واللي اول مره يشوفني يشترك في القناه وتابعوني يا حبايبي كل يوم. السحور ايه النهارده؟ ماشي يا حبايبي. فاحنا هنعمله ايه النهارده؟ عندنا حته فرخه كده فاضله، والاولاد مش عايزين ياكلوها ومش عارفين تعملوا بقى ايه. حته فرخه بقى، حتتين بانيه، حتتين لحمه مركونين في التلاجة وناشفينهم، والعيال الاولاد مش عايزين ياكلوهم، فاحنا هنعملهم النهارده حاجه كده بسيطه وهيحبوها وياكلوها. وعندك حب مكرونه صغيرين كده هتسلقيهم وتجيبيهم ومعلقتين صلصه، وهنعملوا السحور ايه النهارده. صلوا على النبي يا حبايبي وحطوا اللايك، واللي اول مره يشوفني يشترك في القناه وتابعوني لاخر الفيديو. خلاص يا حبايبي. هنحتاجوا بقى ايه؟ توم اهو مفروم او مقطعاه بالسكينه، مفيش مشكله. المهم ايه؟ يكون قطع كده تقطيع صغيره. صلوا على النبي يا حبايبي وحطوا اللايك. حطوا لايكات يا حبايبي، كل المشاهدين يا حبايبي انا بحبكم كلكم، متبخلوش عليا باللايكات عشان القناه تكبر بيكم وتستمر ان شاء الله، وربنا يكرمنا في رمضان. كل سنه وانتم طيبين، وعد الله عليكم بالخير والبركات. متبخلوش عليا يا حبايبي. حطوا اللايكات. اللي اول مره يشوفني يحطوا اللايك واشترك في القناه، واي حاجه مش عاجباكم قولوا، اي حاجه عايزينها قولوا برضه. حطينا تومه وحطينا قرن فلفل متقطع اهو. خلاص يا حبايبي. حط معاهم بقى شويه فلفل اسمر كده، شويه كده بابريكا. احنا بقى بالليل طبعا ما تحطوش شطه، اللي عايز شطه يحط شطه بسيط عشان رمضان بالنهار ما تبقوش ايه تعبانين من الحامل. فهنحطوا بابريكا، حبه ملح، حبه فلفل اسمر، ومش لازم ايه، مش لازم الشطه. خلاص يا حبايبي. حته بقى الفرخه اللي عندنا دي هنقطعها بقى كده حتت صغيره. عندك بقى حتتين بانيه، الاولاد مش راضيين ياكلوهم، اعملوها بنفس الطريقه اللي انا بعملها دي. حتتين لحمه برضو بنفس الطريقه اللي انا بعملها دي. ماشي يا حبايبي. بواقي كده من التلاجة وتعملوهم كده سحور. شويه مكرونه عندك فاضلين، اقلام بقى سباكيتي، من اللي هي الصغيره دي، المكرونه اللي عندك اي نوع، اي نوع يا حبايبي، اي نوع اهو. شايفين؟ اول بقى ما التومه كده ما تصفر تحط كده معلقه صلصه. حط كده معلقه صلصه الاول اهي. قطعنا الفراخ اهيت متقطعه اهي، شايفين اهو. هتحطيها كده معاهم اهو. شايفين يا حبايبي اهو معاها بعض كده اهو. ونغطيهم كده شويه. عندك بقى طماطمايه مبشوره وطماطميتين مبشورين تبشريهم اهو. دي طماطم مبشوره، انا خدتها كده غلوه على النار. طماطم مبشوره حطها معاها كده. شايفه يا حبايبي اهو واخده. سيبيهم بقى كده اما يستبكوا مع بعضيهم ان شاء الله. حطوا لايك يا حبايبي. كل سنه وانتم طيبين، وانا بحبكم كلكم المشتركين بتوعي والمشاهدين. ماشي يا حبايبي. وتابعوني يا حبايبي كل يوم. السحور ايه النهارده؟ حاجتنا كلها على قد الايد. وتابعوني. عملنا ايه؟ قطعنا حته الفرخه الباقيه
في التلاجة او حتة لحمة او حتة بانيه. ماشي يا حبايبي. وحطينا معلقة صلصة وميتين مبشورين وقرن فلفل وحطيناهم كده على النار ياخدوا مع بعض كده. خلاص يا حبايبي. اما يغلوا بقى كده غلوة كده هنحط المكرونة. شايفة؟ طبعا المكرونة دي مسلوقة اهو يا حبايبي. طبعا المكرونة دي مسلوقة، انا سلقاها عشان ما اطولش عليكم الفيديو اهو. وجبة دي وجبة بالفراخ، مكرونة بالفراخ اهو. حطوا كمان الحبة الباقيين دول اهو. المكرونة اهي بالصلصة والفراخ. شايفين يا حبايبي؟ ايه رأيكم بقى؟ واستفدنا من حتة الفرخة وشوية المكرونة وعملناهم سحور للأولاد اللي مش عايزين ياكلوهم وهياكلوهم غصب عنهم. كل بقى ما اعمل لكم الفيديو عايزه اكلمكم على القله دي، بنسى اكلمكم عليها. القله دي عادات يا حبايبي، عادات رمضان. لازم رمضان ده الناس بتوع زمان يعرفوا القلل دي. القله دي بتنقي الميه وبتطهر الميه، واحسن ميه تشربيها من القله دي. القله دي هي معروفه، رمضان يجي معروف القلل. زمان بتوع زمان، الناس بتاع الزمان هي اللي عارفه الكلام ده. القلل حتى لو انت مش هتشربي فيها هاتيها وحطيها، دي حاجة كده معروفة في رمضان. القلل ديت ويا ريتك تشربي فيها. احسن مية تشربي فيها مية نقية، مية طاهرة بتنقي المية وطاهرة واحسن من الفلتر 100 مرة. القلل دي كانوا زمان يعملوا الزير والقلل. دلوقتي القلل يعني ديت يجي رمضان نجيبوا القلل، حتى لو مش هتشربوا فيها الاولاد بتبقى ايه، عادات في رمضان. كل سنه وانتم طيبين يا حبايبي. عود عليكم الايام بخير يا رب. شايفين يا حبايبي؟ ايه رايكم بقى؟ عملنا اهو شويه مكرونه بالصلصه بالفراخ للاولاد اهو، هيحبوها وياكلوها بعد ما كانوا مش عايزين ياكلوا حته الفرخه ولا حته اللحمه. ادي احنا عملنا اهوت مكرونه واستفدنا بيها. ماشي يا حبايبي اهو. شايفين؟ عملت لنا 3 اطباق او 4. زودي بقى زي ما انت عايزه. شايفين؟ زودوا زي ما انتوا عايزين. ايه رايكم بقى؟ حتتين الفراخ او الحتتين البانيه او اي حاجه عندك فاضله اعملها لهم كده اهوت، وهم والاولاد ياكلوها. وحاجه كده سهله وحاجه بسيطه. وكل سنه وانتم طيبين يا حبايبي. عود عليكم الايام بخير يا رب. حطوا اللايك يا حبايبي وصلوا على النبي وحطوا اللايك. واللي اول مره يشوفني يشترك في القناه وتابعوني كل يوم. السحور ايه النهارده؟ باي باي يا حبايبي. كل